شتي يبان لك كرغولي كتصب عليه الشتا، خلي بوه تصب عليه الشتا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، اخوتي خواتاتي في ارض الوطن وخارج ارض الوطن، مرحبا بكم. كنطول عليكم شي شويه، انا عارف كنطول عليكم شي شويه. مرحبا بكم، تنتلاقاو من جديد في حلقة جديده. والمونتاج كياخذ ليا وقت بزاف، حتى ل4 ساعات او 5 ساعات. مهم سير على الله. خويا مجيدو، يا خويا مجيدو، خويا مجيدو قال لك من حدا كتقاقي وهي كتزيد في البيض. قال لك عطى مليار دولار لافريقيا مساعدات. ساعد غير شعبك انت، حيدتيها من الجيب ديال الشعب مسكين اللي كيدير الطوابير وباغي تدعم ليا افريقيا. ودعم غير كرغاليستان، دعم غير كرغاليستان، عاد شوف افريقياستان. يا مجيدو يا مجيدو، اللي كيشوف هذيك البلاد قال لك القوة الضاربه، والله الا كتبان ليا بحال يلا خارجه من حرب. سمعوا لي بن سدير اش كيقول لك على السي تبون. شخصيا وبكل شجاعة. شخصيا وبكل شجاعة، شخصيا وبكل شجاعة. نعاود حساباتي، انا مانيش مع تبون اخويا، ولا نمشي مع واحد اللي ما ديال البلاد للحيط، ما ديال البلاد الواد، ما تاكل لحم congelé، ما تاكل فاكهه، صباطه تلبس حوس، والشعب يخرج حفيان. دخلنا عليك والله. عري انا ما كنتش ناكل، ما تهبلوش قسامنا الحلوف. ما عرفتش انا علاش هاد الجزائريين كيهضروا بهاد ما فهمتش، كيهضروا بواحد العدوانيه، ما كيقدرش يهضر نخاطب. انا دابا كنهضر بانني كنهضر ونقدر نكون انا منفعل شي شويه، ولكن ماشي بديك العدوانية كنبقى نهضر ونخسر في وجهي ونسب ونرد وكذا. ما فهمتش انايا علاش نتوما هكا الكرغوليين، علاش عدوانيين؟ انا غنجي لكم علاش عدوانيين. الايام اللي درتو هذوك ثلاثة ديال الجزائريين في مكة المكرمة غادي قال لك العمرة، صدق نفضيها لجوج ديال الناس. اصاحبي واش هاد البشر هادو منين مخلوقين؟ مالهم هكا عدوانيين؟ وبشر هذا بشر، راه الجلسة معاك راه واحد في خطر. عمر الدعوة راهي مقلبة هنا كاع la police والدعوة هام ليك، فهمت؟ ثلاثة قسنطينيين كبار وكلا واحد معاهم مانيش عارف كيف داير، ضربوا الصباح. واش السيد بدم بارد صفاها لجوج وغادي كيعتمر عادي عادي، وباش غادي تغسل الذنوب. ايه هادي يا مؤمن. لا حول ولا قوة إلا بالله. هذا هو الإسلام ديالكم نتوما، هذا هو الإسلام ديال الكرغولي. بحال واحد النهار تلاقيت بواحد المرأة كنوجه لها التحية من هذا المنبر، قالت لي واحد الناس جزائريين تتقول المرأة كتخرج مع الرجال ياك، وملي كيجي كيقولوا لها المغاربة راه عيب، كتقول لهم لا وانا اش كندير عادي، غير كنخرج مع الرجال تنقصر وكنمشي، ما كندير حتى شي حاجة حرام. حلوا اللي بغيتو حرموا اللي بغيتو، بلاد حمقى. وشوفوا هذه الخطوة التي أقدم عليها مجيدو. كان طابور فيه 100 متر، دابا الطابور غيولي فيه 200 متر. والمشكلة ما بقاش الناس عنده الحق ياخذ 5 يطرو ديال الزيت في الجزائر. يا دولة. الفرد ياخذ يطرو ديال الزيت، يدير الصف من 7 الصباح حتى توصل نوبته مع 11 ديال الظهر، ما عندوش الحق ياخذ 5 يطرو ديال الزيت. في الله العظيم واش انا كنحلم؟ واش انا في اليقظة ولا؟ شوفوا فين وصلتوا. من يجي عندي الكرغولي يقول يا اسرائيل اسرائيل. اش من اسرائيل؟ واش كاين شي اسرائيل قد اللي عندكم نتوما حاكمين لكم البلاد؟ البارح واحد الشخص من المتتبعين الاوفياء ارسل لي واحد الفيديو وحل لي عيني على واحد الحاجة كانت غايبة عليا، هي انهم علاش مسميين قصر الرئاسي التبوني بالمراديه. مني عرفت علاش مسمينه بالمراديه، عرفت مع من حشرنا الله في الجوار. أعود بالتاريخ للسبعينات، الرئيس الجزائري هو بومدين اجى على بغداد في زيارة. باليوم الأول بشكل طبيعي بروتوكولي، باليوم الثاني سأل عن مرقد. جدنا، قال وين مرقد جدنا عبد الرحمن؟ فسألوه أي عبد الرحمن؟ قال عبد الرحمن بن ملجم، عبد الرحمن بن ملجم المرادي جدهم. سمعتو مزيان، هذا هو جدهم بوخروبه كيسول على جدو المرادي عبد الرحمن المرادي. فأما علي قتله عبد الرحمن بن ملجم المرادي. اشقى واحد هو هذا المرادي عبد الرحمن بن ملجم المرادي، اللي على سميتو دايرين قصر المراديه في الجزائر. هذا المرادي هو اللي صفاها لسيدنا علي رضي الله عنه. الحكومة حكومة كافرة فاسخة وداعرة. وعلاش ايران عندها علاقة من زمان مع الجزائر الشيعية؟ في الجزائر لا يلاحقون الشيعة، ومن يختار التشيع الجزائر كم سنة تتحول شيعية بالكامل. هما قصر الرئاسة مسمينو باسم واحد من الشيعة اللي دايرين ليه الآن واحد الضريح كيشبه المكة. يا نهار اسود يخرب بيته. وفينك سي دومير الدكتور الحمير اللي كتهضر في التاريخ الجزائري؟ انت دكتور خاص بالحمير وكتجي تقول تنشر لنا المغالطات في التاريخ وتبجل في هذيك الجزائر العظيمة ديالكم القوة الضاربة. مالك ما قلتي لناش الحقيقة ديال هاد المراديه والاسم المراديه وهذاك مسخوط الوالدين، اشقى انسان على وجه الارض. ها علاش نتوما معروفين بالغدر؟ كيصلي علي رضي الله عنه كيصلي وجاه من اللور وضربوا، ما قدرش يواجهو هكا حيت غيفرشخو. داك النهار قلت لكم فاش جا المنتخبات قلنا لكم كنقدموا لهم الشاي. كيجي اي انسان زائر او سائح للمغرب كيدخل شي اوتيل كيقدموا ليه اتاي، وهادشي عندنا حتى في الديور ديالنا اتاي، عندنا تقليد. كما نتوما كيجيو عندكم الناس اللعابه حطيتوا لهم ملفاي ديال فرنسا، هذا هو التراث ديالكم نتوما، حيت ما عندكمش تراث، هادشي ديال فرنسا، ما عندكمش تراث، هذاك الشيء ديال تركيا، ما عندكمش تراث، هذاك الشيء ديال الرومان، ديال كذا ديال كذا ديال كذا، هادو كاع اللي تعاقبوا على الجزائر ما عندكم لا تراث لا والو. باش تعرف انه ها شوف هذا الشخص هذا شنو مسجل فيديو في اوروبا، شنو كاتبين؟ وضرب عليا هو الكرغولي، وحنا في دولة أوروبية Moroccan Tea، ما كاينش الحس دبابك. فهمت عليك والله حتى في دولة أوروبية والله ما كاين الحس. الشاي المغربي، شوف شوف بلاد لا تتكلم لا اللغة العربية ولا هي جارة ولا كذا، thé marocain. صاحبي راه حنا الأصل باقي تقليد. هذا هو المغرب يا سادة، هذا هو المغرب يا سادة. صعيب عليكم اوليدي باش تقلدونا، صعيب صعيب. يلا انا نرجعك. Moroccan tea، هاي دي عينك Moroccan tea، ما كاين لا Algerian tea ولا احمد الحي. يلا رقود، هاي واحدة اخرى Moroccan tea، Moroccan tea. ما عندك اصل وما عندك جدر. يلا تهلا. بلاد عندها اكثر من 12 قرن، جي نتايا اللي غالبارح بمرسوم فرنسي. بلاد عندها شحال عندها، شحال 40 عام ياك، 32 سنة. ودي على بلاد ودي 40 سنة ولا ما 62 سنة. نقولوا لي في التعليق راه الناس راه ما كيزقلوا حتى شي حاجة، شي راه تغلط كيقولوا لك، المغاربة تغلط تيقولوا لك. بلاد معروفة بالكذوب، بلاد كلها كتكذب، كتصبح كتكذب، كتغدى تتكذب، تتنعس تتكذب. De ça mais الحقيقة تقال، القفطان c'est algérien، ما عندنا ما راهو في التوارخ، ماشي حنا اللي بدعناه. قال لك القفطان ديالهم. شوف هذه اللي كتقول بانه القفطان مغربي. قبل ما نخرج حبيت نوريكم الكارطون اللي لابساتو اليوم، لحقني هاد la semaine cadeau، عجبني بزاف، على بالي حيعجبكم. هبلت عليه، هبلت على la couleur. بعثوا لي اموره caftan، c'est une Marocaine اللي عايشه à l'étranger ودير la livraison لكاع البلدان في العالم. Merci beaucoup اموره، وصح لي تلبس هذا ال caftan تبان اموره. Merci beaucoup ma chérie. تقلب، غير تقلب هنايا، غير تمشي تضرب شرب، تشرب قهيوه، تجي تقول لك راه ولا جزائري. بلاد ولا كذابه، شحال ديال الكذوب عندهم في هذه البلاد هذه. دابا بحال هذه المراة هذه كتعلم واحد الشيف جزائري. شتي دابا كنديرو في السطح ديال العمل، كنديرو غير الزيت. ملي كنبغيو نورقو، كنورقو بالزبده. دوكا ديالي انا، ايه راهي خفيفه. اه، هكاك خصها تكون. وما تعلموهمش، راه تتعلموهم وكيمشي ليه كيقول لك راه حنا اللي علمناكم. دابا شوف هذا المسخوط الوالدين، هو كيتعلم دابا الطبخ وغيمشي ليه يقول لك ديالنا، وما تبقاوش تعلموهم. يجي شي كرغولي يبغي يتعلم شي حاجة جري على الزبل، راهم ما عندهم، راهم غداره، كنت غدار. شتي يبان لك كرغولي كتصب عليه الشتا، خلي بوه تصب عليه الشتا. راه شتي هذاك النوع قال لك دخلناهم من القطر بغاو يشركوا معنا البقر، راه هو هذا النوع اللي قالوا فيه هذا المثل هذا. وصح القول، والله البلاد كلها كذابه. كذب هذا تربى في الشعب الجزائري. لازم تكذب في الدار، نكذبوا برا. كذب، قال لك متربي اصولكم هكا، كلكم كذابين. Partout partout. نكذب deux fois، trois fois par la journée. ما حشمتيش يا بنيتي تاتي، الله يمسخك. يا اللي يقول لك زعما ما نكذبش ولا vrai ما كاش منها، خاطش ما كاش كيفاش ما تكذبش. ما نقدرش نحسب لك. بالك كاش deux trois fois هكاك في النهار. الكذب هذا تربى في الشعب الجزائري، نقول لك 90% قليله. ما جاية فينا كذب هكذا يا اخي، جا فينا كذب، مرض نفسي، كاع زايدين بها هذا الكذب، عايشين بها. يا ودي الله يغفر لنا، مرات تجي الكذب، موالفين نكذب. شحال من خطره بالك مني نوض وانا نكذب يا لذيذ، نكذب عليك يا خويا. غنجيب لكم واحد ماشي كذب من هذوك الاباطره ديال الكذوب، بحال ديال جبل توبقال، بحال ديال رجعت يا رسول الله، بحال هذا. اش قال لك؟ قال لكم هما اللي اخترعوا الارقام، الارقام اخترعوها في الجزائر، في بجاية ولا بعض فين. اسمع اسمع اسمع. الارقام التي نستخدمها الان، هذا واحد، زوج، ثلاثه، يعني اسمي un، deux، trois، هذا اللي نسميوه اللي نعتبرها، هذه الارقام ايضا تم اختراعها في بجاية، اول ما تم اختراعها في بجاية. هذا مهم جدا، اللي الان كل العالم يستخدمها، مخترعة في بجاية. سير الله يمسخك يا ولد حرام بعينك يا الكذاب. ولا عرفتي شحال ديال الكذوب؟ وسبحان الله العظيم، تيحفروا شي حفره كيطيحوا فيها هما، فما يحفروا لنا شي حفره يطيحوا، حيت باينة. شوف البلاد ملعونة، من سميتو مراديه نتوما راها بلاد ملعونة. وتعقلوا على ديك الثانوية ذاك النهار، راه كنت درتها في واحد الفيديو، واحد الثانوية عندهم مسمينها السمية ديال واحد، والله ما بقيت عاقل على سميتها، حاربات الرسول صلى الله عليه وسلم، وحده كافره ماتت كافره، ودايرين اسم ديال المدرسة عندهم دايرينها في الجزائر بالاسم ديالها. واش هادو بشر؟ دخلنا لكم بالله، واش هادو بشر؟ بنادم باغي غير ما عرف كيكذب، غير كيكذب. شوفوا هذا نهار كان الفانتينو مشى للشان وحضر باش يحضر ال finale ديال الشان، وناضو هادي ناضو قال لك واش الفانتينو جا لعندنا وما مشاش عندهم هما، واش يقسم راسو على جوج؟ ولكن قال لك العبرة بالخواتيم. سمعوا هاد مسخوط الوالدين اش كيقول. كأس العالم للأندية لم يحضر فيها رئيس الفيفا انفانتينو، غاب عنها، وهي مسابقة تنظمها وتسهر عليها الفيفا، هذا عنده أكثر من دلالة. حنا ماشي غنحضر، لعبوا ماتش. السلام عليكم. ديما مغرب. المهم الحلقة ديالنا سالات.